يا قصيدي جمل الله حافظ علينا الجمايل، اكرم حزام الجزاير لا تهبوا بالهزيله، دور بلاد الفرايل من ورا الحزب النحايل، شد حيلك لا تراخى عنك براس الطويلة، دام شاعر كان حنك لا من العلم سمايل، الجمل لو دار شمله يا بعد راسي يشيله، الهدد يا طير شلوى لا تصيد الا الجلايل، خاطر انك بالشدايد كل كايد في سكيله، وانت ربعك من حول النوم وكبار القبايل الجزيرة، لا عزمتك لا تجيب الا الجزيرة، وانت ربعك من حول النوم وكبار القبايل الجزيرة، لا عزمتك لا تجيب الا الجزيرة، عزوة الخويلان سمعتهم على رؤوس الطوايل، لا تقسم بين القبايل بالقدر ما هي قليله، اخمشيه من ظلم زينان جزرين الفعايل، اخمشيه من ظلم زينان جزرين الفعايل، من وقف وقت الملاقه ضدهم واحد ستينه، وكان هاجم بالقصايد ما عزمنا الا الاصايل، والاصيل من النشامه ما يحسب غير الاصيلة، عيش التاريخ عن صوات تاكل بالجزاير، عيش يعطيك علم زاغد موثق دليله، عشت عن قصة علوم البنات ام الدلايل، عن بنات عمها ساكت تحقق مستحيلة، الزمان اللي عقرها لا ابوه ولا مخايل، لين خيم بدر ابوها نور غنى عزم رحيله، وانشت عما يقول الريح وتشوف الهوايل، لا تدور عن بديل الريح ما تلقى بديله، يرحم الريح المفوه بالقصايد سيل سايل، من دجله من قصيدة تمتلي والنيل نيله، اكبر حول القصايد، أكبر حول القصايد ما بقى منهم ضمايل، بس ترى كل شاعر من زمان يعيش جيله، وادري ان اليوم جيلي، وابشروا يا اهل الفضايل غير اخلي كل شاعر جاهليا صميله. أكبر حول القصايد ما بقى منهم ضمايل، بس ترى كل شاعر من زمان يعيش جيله، وادري ان اليوم جيلي، وابشروا يا اهل الفضايل غير اخلي كل شاعر جاهليا صميله. القصايد قدرها قدر النشامه بالمثايل، ماني بشاعر هبيل وما انت مو بناس الهبيله، لا تسولف مع رفيقك او تعبد بالموبايل، خلي بالك بالقصيدة حتى لو كانت طويلة. والله ما يجعل الشاعر يدر من الخصايل الا لا منه تقد ويشوف محزن مستويله، لي 3 ايام وبراسي يغرن المحايل، وسط راسي ما لد الا من تضايق تشتكيله، من عفاريت الجنون اللي تقيد بالسلايل، هي له غنيون لا شطف ترى لها ليلة، لو نخيته بالقصيدة جابها مثل السلايل، وانت حير بالمعاني عمر وولع سبيله، له 3 ايام يحصل لي قصر وسط السحايل، وانصر شربت اللي اخرني صبري من زنجبيله، يا هلا القدعه 3 ايام يسقيني سوايل، ما وقف لين الشرايين امتلت من سلسبيله. يا هلا القدعه 3 ايام يسقيني سوايل، ما وقف لين الشرايين امتلت من سلسبيله، من كثر ما هو سقاني زوج ملعون الصوايل، كنت اشوف الكره الارضية عندي مستطيله، ماني متحايل عليه وهو علي ما تحايل، بس جاني في خيول الغالية واسرجت خيله، ثم شبت من شيخ القاف في روس الفتايل، كل ما شطي فتيلة قاف تشعل لي فتيلة، وانضمت لي عقد لولو، ثم تزحت في الخرايل ونزلت يد امرأتها كأنها تسوق المخيلة، قالت اسمعني يا صالح، تدري ان الشك دايم؟ قلت انا ادري بس غيري ما يعرفها وضحيله، قالت الحزب الرهايل، قلت ذول عيال وايل لو يسلمنا احدهم يزعل عيال الخليل. قالت الحزب الرهايل، قلت ذول عيال وايل لو يسلمنا احدهم يزعل عيال الخليل، ربعي الويلان وانصرت بها صورة الصايل، قالت اكتب للزمن عن مجدهم، قلت اكتبي له كم عزيز الوقت قوم جبوا راسه فوق سقايل، والبقيت الياس صاروا حلمهم ينظر شليله، يومها الجيش وعقيدة ربعي بالصوف الاوائل، من صهيل حصان عيسى للمراهيب الثقيلة، لو نسوي مختبر تحليل في دم الفصائل من فصيلة دم عيسى النادرة ما بالفصيله، لكن اسمع يا صدى التاريخ بعطيك الدلائل، كلمة باخر قصيدي يمكن تكون الحصيلة، لو بقى بالكون كله واحد من عيال وايل، احسب ان الناس هذه كل ابوها جميلة، لان كل الناس هذه تحسب شعوب وقبايل اللي بالولايات تفرق واحد هذه.